عليكم، مساء الخير. اهلا وسهلا. اهلا اشرح لي بقى، احنا هنا فين وبتعملوا ايه؟ بتعلموا الجنود ايه بالظبط؟ احنا هنا يا فندم في ميدان التعايش، وبندرب الجنود على نزع الحياه من الطبيعه، من اي بيئه محيطه، سواء كانت بيئه ساحليه او بيئه صحراويه او بيئه زراعيه. وان هم ازاي يقدروا يعيشوا في اي بيئه؟ في اي بيئه بيبدا الفرد يتدرب عليها. اول حاجه عندنا بنبدا ندرب الفرد على بعض طرق الحصول على المياه. اول طريقه من نبات الصبار. ممكن ناخد النبات الصبار ونبدا نعصره وناخد منه ميه، او ناكل القلب بتاعه من جوه زي كده. دي طريقه من الطرق اللي احنا ممكن ناخد منها الميه. ده نبات الصبار، القلب بتاعه من جوه غني جدا بالميه، اهو زي ما احنا شايفين. ممكن نشربها، ممكن ناخد قلب الصبار من جوه. الطعم بتاعه طبيعي جدا زيه زي الخيار. لو وانا ماشي في قلب الصحراء او في بيئه ساحليه ولقيت شجره، الشجره ديت شاربه ميه، بجيب كيس مشمع ابيض، بدخل جوه في قلب منه كميه كبيره من اللفره، بتبدا اشعه الشمس تبخر لي ميه زي ما حضرتك شايفه كده، نبدا نجيب منها. طبعا هنا كتره الميه هتديني حياه، هتديني مسافه اطول ان انا اعيش. في طريقه اخرى، لو انا ببيئه زراعيه وجنب مني نباتات كتير، ممكن بعمل حفره برميليه زي ديت وبغطيها بمشمع ابيض، وبحط في قلب منها من جوه الخوذه، وبحط فوق منها زلطه. ببدا اشيل بيبدا واحط حوالين منها نباتات زي كده، واحط الخوذه في النص، بتبدا تجمع لي كوبايه ميه اقدر اعيش منها وتقدر تديني حياه. في طريقه تانية، لو انا جنب مني ترع، مصارف، اي حاجه فيها ميه كانت تكون مش نظيفه، ببدا اخد الميه وبعمل لها عمليه فلتر، بعديها على فلتر، بجيب 3 قطع قماش بحط شويه حشائش فوق، بعد منهم رمله، بعد منهم فحم، ببدا اجمع الميه تحت، بتبدا الميه تجمع لي تحت. طبعا الرمله والحشائش بتنقي الميه، الفحم اي رائحه فيها بيبدا ياخد الرائحه الوحشه اللي فيها، ببدا اشرب منها. طريقه تانية، لو انا موجود في منطقه صحراويه ما فيش فيها اي رمله خالص، ما مش موجود فيها اي ميه خالص، بقلع الخوذه بتاعتي واحط عليها قطعه قماش نظيفه، بجيب شويه زلط احطهم. طبعا الزلط بطبيعته بيبقى ساقع عن طبيعه الارض، الندى بيتكون عليه، بحط الزلط، وبعد كده الندى ما بيتكون عليه. لو دي ما جمعتش ليا ميه خالص، بحطها في مكان مرتفع، بلاقي قطعه القماش ديت غرقانه ميه، ببدا اعصرها وابدا اشرب منها. رجاله، انتوا تعرفوا الحاجات دي قبل كده ولا اتعلمتوها هنا في الصعقه؟ اتعلمناها هنا في الصحراء. وحاسس كده ايه بصراحه ان احنا يعني حياتنا مرفهه جدا، ولما بتيجي هنا بتحس انه ده بجد التحمل، هو ده الصعوبه، هو ده حياه الرجاله بجد؟ هي حياة الكتاب بجد يا فندم. فخور فخور انا بكده. ايه فخور لان انا جندي المصري، ولازم نقف في مصر ونشيل مصر فوق كتافنا. انت جاي مجند مش كده؟ اه. انت يعني بصراحه موضوع الصعقه ده صعب عليك، ولا انت كان نفسك تكون موجود فيه؟ صعب، انا كان نفسي في كده، كان نفسي اكون في الصعب. حد من اهاليكوا، من اخواتكوا، من ولاد عمكوا، من قرايبكوا كان في الجيش؟ اه كان. فانت كان نفسك تيجي الجيش؟ وانا اللي طلبت ان انا اجي صاعقه. رغم ان الصعقه صعبه، الصعقه مش سهله. لا، انا اللي طلبت اجي صاعقه لان كان والدي صاعقه، كان والدك صعب، وهو اللي حببني ان انا اجي صاعقه هنا. قال لك ايه والدك عن الصعقه؟ قال لي بيتربي رجاله وبيتعلمك الصبر وقوه التحمل والجلد. يعني بصراحه ان انت تاكل الصبار، يعني في حاجات كده صعبه. حاسس ان في تغير ما بين الملك وما بين الصاعقه. يعني انت خارج من هنا، وانت خارج من هنا بعد ما تخلص تجنيدك، حاسس انك اتعلمت ايه؟ اتعلمت يا فندم ان انا لو اتحطيت تحت اي ظروف ان انا هيبقى عندي قوه تحمل ان انا استحملها. ده في حياتك هيساعدك تفتكر، يعني في حياتك بقى انت هتروح هتشتغل هتتجوز، ساعات الحياه ما بتبقاش سهله، ساعات الحياه ما بتبقاش راغده، الحياه ما بتبقاش كل حاجه عندنا سهله. لا يا فندم، ديت الحاجه الوحيده اتعلمتها هنا في الصعقه، قوه التحمل، ان انا في اي شغل تحت اي ظروف ان انا اقدر استحمل، وان انا اقدر اكافح واشتغل تحت اي ظروف، تحت اي بند صعب. عايزين تروحوا سينا يا شباب؟ نفسكم تروحوا سينا؟ نروح سينا واخدين في سينا كلهم اللي هناك. نتمنى ان احنا اخواتنا وناكل لنا واحد.
ومش قلقانين مش خايفين مش بتقولوا ساعات اللي بيروحوا دول بيتعرضوا لمخاطر كبيره؟ لا خالص، انا ممكن افدي بروحي عشان خاطر الجيش. انا بشكركم شكرا جزيلا. احنا هنا فين يا فندم؟ احنا هنا بنبدأ ندرب الأفراد على ازاي يحصل على البروتينات علشان جسمه يقدر يكمل بقية المهمة اللي هيقدر يكلف بيها من الطبيعة المحيطة. رقم واحد ممكن نحصل على البيض، ممكن ناكله ني، بعد كده هنوري حضرتك كل حاجة هناكلها نية. بنبدأ ممكن لو في وقت عندنا ممكن ناكلها مشوية بطرق مختلفة عن بره خالص. طب يلا ورينا بقى بسرعة. وزع البيض على الكل. البيضة في ايدك وفوق. استعيد. يلا يا محمد رجع الطبق ده ورا. ادي الراجل ده برضه. هات 2 كمان. طبعا دول بعد الجنود المستدعين اللي هم واصلين لنا امبارح والنهارده مدخلينهم معانا، بنذكرهم باللي هم اتدربوا بيه من فتره فاتت علشان خاطر يبقى احنا عندنا الاحتياط المستدعى بتاعنا جاهز في اي وقت. ادوهم بيض. هات بيضه من ورا. امسك بيضه. استعيد. هوب. طبعا البيضه يا فندم بناخد ممكن لو انا عشان اشرب بيضه زي ديت الماده السائله اللي فيها بتديني ميه وفي نفس الوقت بتديني بروتين. طريقه ثانيه البطاطس ممكن ناكلها نيه زي ما حضرتك هتشوفي دلوقتي. البطاطس حط القشر ورا في السله. طبعا البطاطس غنيه جدا بالميه، لما باكلها نيه بتديني ميه وفي نفس الوقت بتديني طعام. لو انا ما فيش عندي وقت هاكل منها زي ما هي كده، ان انا اقدر اتحرك وانفذ المهمه بتاعتي. سعيد. هوب. بعد كده بعد ما كان الحاجات ديت حصلنا منها على الميه وعلى الطعام، ممكن الحظ يساعدنا او نصطاد بعض الطيور اللي في قلب الجبل او في اي بيئه زراعيه او بيئه ساحليه. ممكن تبقى عصفوره، ممكن تبقى يمامه. احنا النهارده مصطادين فرخه جايبينها بنمثل ان احنا مصطادين حاجه من الطبيعه. طبعا ما فيش آلة ذبح شرعيه موجوده معانا. هنذبح الفرخه بطريقه الصعقه. بمسك الفرخه على ايدي الشمال، ببدا افصل الدماغ بايدي اليمين خالص، بقول بسم الله الله اكبر وببدا اذبح. هوب. لو في صف الدم الاول لو في فرصه بلف الفرخه بالطين وبحطها على النار زي ما هنشوفها بعد كده، او ممكن نسلخها ونجوفها من جوه ونشويها. بعد كده لو ما فيش فرصه قدام مننا بنبدا ناكل منها نيه. يلا على طول. طبعا في مجند اهو. طلع الكبده شيل المراره من الله. طبعا الارانب طبعا لو ما فيش آلة ذبح شرعيه معايا بذبح برضو بطريقه الصعقه. بمسك بايدي الشمال، بمشي ايدي اليمين على الارنب. استعيد. هوب. بخبط سيف يد قوي، بخلص باسناني. يلا. ببدا اسلخ الارنب، لازم اسلخه على طول عشان الجلد بتاعه بيلزق في اللحم. ببدا اسلخ على طول. بعد كده ببدا اجوف الارنب. بعد ما بجوف الارنب ممكن اشويه زي ما هنشوف، ولو ما فيش وقت ببدا اكله ني. طبعا في عندنا بعض الزواحف زي التعابين بنبدا نصطادها. طبعا في اكتر من طريقه واحنا بنصطاد التعابين. ببدا ارمي التعبان على الارض، بدوس عليه برجلي، بمسك بجيب التعبان بنادي الفخذين، ببدا اسبع عليه بايديا لحد ما بجيب دماغ التعبان. بعد كده ببدا اطرم التعبان في الستره بتاعتي.
بعد ما طرمت التعبان ببدا بخلي بطن التعبان لفوق، وببدا اقطع دماغ التعبان بعد منها بقرتين، ويشترط ان الفرد ده ما يكونش اي فيه تعويره في اي بقه. بعد ما قطعت الدماغ بتاع التعبان ببدا امشط التعبان، انا بصفي الدم اللي فيه. بعد كده ببرز اللحم لفوق، بمسك بسناني. بعد كده ببدا اطلع الجلد بتاع التعبان كله بره. ايوه بس ده التعبان ده ممكن يبقى فيه سم. ما التعبان ده بيبقى فيه سم الامعاء بتاعته حضرتك. بعد ما نسلخ التعبان بنبدا نطلع الامعاء بتاعته كلها بره، ما بيتبقاش في التعبانه اللي هي السلسله دي كلها، بتبقى كلها لحمه اللي هي موجوده. بنبدا امشطها بعد كده، لو توفر معايا ميه ممكن اغسلها. ده لسه صاحي. ديت ما بيبقاش فيها اي حاجه خالص كده، لا فيها سم ولا فيها اي حاجه. ببدا اكل منها وهي زي ما هي كده. طعمه ايه كله التعبان اكل ده؟ زي ما هي. طعمه ايه التعبان ده؟ بويزن. طعمه طبيعي جدا، زيه زي اي لحمه عاديه جدا. مفيش طعمه فيه ايه مشكله. يا رجاله؟ الطعم بتاعه ما فيش فيه حاجه خالص، لحمه عاديه جدا، ما فيش فيها اي مشكله خالص. لا شكرا.